قديش بتقبض باليوم؟ بقبض 30,000 ليرة. راتبك باليوم 30,000؟ ايه 30,000 ليرة. يا سبحان الله، وإيش بتشتري لك ال 30,000؟ اوه بتشتري لي كثير شغلات. مثل؟ تشتري لي موتور. موتور؟ ايه. تشتري لي 20 فروجة مشوية. ايه. تشتري لي نص طن بندورة إذا بدك. ما شاء الله، ال 30 معناتها بتعمل. تشتري لي خروف. هلا مكتف مكتف. ال 2 دولار هيك بتعمل لك؟ ايه بتعمل لي كثير. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما مبين علي هيئة العز؟ واضح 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 من شعرك. إيه. انا اصلا كل يوم بعمل شعري 5 مرات، هذا موديل جديد. معك حق والله، معك حق، لانه في مصرات كثير عم بيزيد معي، ايش بدي اعمل فيهم؟ والله عن جد معك حق. إيه. واخر شيء اشتريت سيارة من ورا ال 30,000. من ورا يومين. يومين شغل اشتريت إيه. سيارة؟ ايه ايه. يا سبحان الله، تشغلني معك؟ ايه بشغلك معي، ليش لا؟ يعطيك العافية. لك إذا هو راتبه 30,000 وعم تعمل له كل هالشي، انتو لك انتو قديش راتبكم وشو بيعمل لكم اليوم؟